شوفوا لي هذا الموديل اليوم الاماراتي، وصلنا جديد، بقطعة داخلية بس ملزوقات، يعني مجرد لون جوا، من تمشين تنفتح، بس هو مغلق يعني ما مفتوح. شلون البشت اردان بيه طباقة هنا. شوفوا الشغل مالتها، قرب اللي على الشغل كله شنو تطريز. شوفوا لي اياها زين عيوني. قياساتها X large، XL، 3 X، 4 X large. الاسعار بس تراسلوني واتساب ارد عليكم، لان كل قطعه ولها سعرها الخاص. شوفوا لي زين عيوني، ملكة دبي الاصلي. شوفوا لي هذا الموديل الثاني مالتها، هذا شوية ردن اخاف، شوية اخاف من العرض مال ذيك من ناحية العرض. قياساتها نفس الحالة، X large، XL، 3 X large، 4 X large، نفس الحالة. هاي القطعة الداخلية مغلقة، اثنينهن مغلقات. نظام البشت هي عباية هي بشت. القماش خام كوري درجة أولى، ما أجيب قطعة تقليد، والماخذة من عندي تعرف أنا القطع اللي أجيبها. شوفوا لي إياها زين عيوني. العنوان حلة شارع أبو القاسم، مجمع الأميرات، محل اسمه سناري. شوفوا لي هذا الموديل شلون قطعة ناسكة، قطعة كلش ناسكة وبسيطة. اللي يشوف المقطع الفيديو.